اختاروا النخلة اللي مطيح الريح، طيح الريح ما فيهاش راس، عمرها فوق 100. طيحوها نقصوها ومن بعد نقصوها طروف طروف ونبيعوها للحمام، ولا نبيعوها لواحد يخدم في البيبان اللوح. نقطعوا في النهار نخلتين فيها هذاك هنا، فيها الليف وفيها الخشب، كاو نحو منها الليق تمر، هاي شنو الجريد والسعف، يعملوا فيها نضال، يعملوا فيها برشا حاجات. حياة عادية ما تعجبش، مش الحياة في المدينة فيها شيء. برا راه عندنا الأخضر، نعمل فيه بلاد ما فيهاش خدمة، ماهيش بلاد.